بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم. موضوع الحلقه النهارده هو التهابات وعدوى المهبل اللي هي الفاجينايتس. هنناقش فيها النهارده يعني ايه التهابات المهبل، ايه هي الاعراض، ايه العلاج، وازاي طرق الوقايه. انا عمرو ابو بكر وانت بتتفرج على من جوه الصيدليه. يلا بينا نبدا. يلا بينا. التهابات المهبل هي عبارة عن مجموعة من الأعراض بتتميز كلها بالإفرازات أو الحكة أو الألم الموضعي، وفي أغلب الأوقات بيكون معاها رائحة مميزة، وده بيخلينا نعرف هي نوعها إيه بالظبط. قبل ما نبدأ الحلقة النهاردة خلينا أوضح لكم 3 حقائق. أول حاجة، التهابات المهبل بتمثل تقريبا 30% من مجمل زيارات السيدات للدكاترة. يعني أنت لو عرفت أو لو عرفتي حضرتك الحلقه دي النهارده وركزت فيها كويس، فانت ممكن تتجنبي تقريبا 30% من زياراتك لدكتور النساء او دكتوره النساء. دايما خليكم فاكرين ان الوسط في المهبل بيكون حامضي، يعني تقريبا من 3.8 ل 4.5، وده بتاثير ايه؟ ده بتاثير حمض اسمه حمض اللاكتيك اللي بتنتجه بكتيريا اسمها اللاكتوباسيلس، ودي البكتيريا النافعه اللي هنتكلم عنها كتير في الحلقه دي. البكتيريا النافعه اللي هي البروبايوتيك دي بتكون هي خط الدفاع الاول ضد اي هجوم سواء من البكتيريا او الفطريات. كل ما كانت البروبايوتيك دي موجوده وبكثره، كل ما كان احتماليه ان يحصل اصابه بالبكتيريا او الفطريات ان شاء الله تقل كتير جدا. طيب السؤال المهم دلوقتي، ايه هي اسباب التهاب المهبل؟ طيب خلينا نفكر كده شويه. السبب بشكل عام بيكون اما تغيير في التوازن السليم للبكتيريا النافعه زي ما قلنا، او نتيجه في عدوى خارجيه. طيب خليني افهمكم ازاي ان في بكتيريا نافعه دلوقتي موجوده في المهبل. البكتيريا دي لو انتقلت من مكان او لو قلت بشكل او باخر ممكن تحصل عدوى، او ممكن حد بيستخدم حمام بره، او حد بيستخدم حاجات مش بتاعته او حاجات لحد او ممكن يحصل نتيجه عنها عدوى خارجيه. اول حاجه الثالثه هي ممكن تكون لما بيحصل عدم توازن ما بين الهرمونات اللي موجوده في الجسم، خصوصا هرمون الاستروجين لما يقل بشكل كبير، يبدا يكون ده فرصه جوهريه لاي بكتيريا واي فطريات ان هي تستقر وتبدا تبدع وتبدا تعمل لنا مشاكل المهبل. هنيجي دلوقتي لسؤال مهم جدا جدا جدا. طيب ايه هي انواع التهاب المهبل اللي بتحصل؟ اول نوع هو العدوى الفطريه اللي هي بتبقى الفنجل انفكشن، ودي بتكون نتيجه فرط تكاثر بكتيريا مجهريه اسمها الكانديدا، المتعارف عليها بايه؟ بفطر الخميره او اليست انفكشن. طب اعراضها بتكون ايه؟ العدوى الفطريه عندي افرازات، في افرازات لونها ايه؟ لونها ابيض، بتبقى عامله زي الزبادي كده. طيب في حكه، في حكه، والحكه دي بتبدا حكه ممكن حتى تعمل تجرح الست، تجرح نفسها، وده بيعمل حرقان في البول وحرقان اثناء الجماع. الحاجه الثالثه، هل ليها ريحه ولا لا؟ لا، ملهاش ريحه. لو انا لقيت الحاجات دي عندي اعرف على طول ان انا عندي ايه؟ فنجل انفكشن. طيب انا عندي فنجل انفكشن دلوقتي، ايه العلاج اللي اروح اخده من الصيدليه؟ علاج التهاب المهبل بالعدوى الفطريه اللي هي الفاجينال يست انفكشن بتكون عباره انك تاخد حاجه زي الديفلوكان تابلت او الكبسول اللي هو الماده الفعاله فيه اسمها فلوكانازول، ودي حاجه مضاده للفطريات بناخدها عن طريق الفم. ودايما احنا في العلاج عامه بنبدا نحب ان احنا نشتغل على حاجه تاخدها سيستميك، حاجه تاخدها من الفم وتبدا تنتشر عن طريق الدم، وحاجه تاخدها بشكل موضعي عشان تدي مفعول قوي. طيب لو مش موجود عندي نفس البراند اللي انت قلت عليه ده اللي هو الديفلوكان، هشوف ماده الفلوكانازول وابدا ادور عليها في اي براند. باخد الحبه دي لو هي تركيزها 150 مللي جرام، باخدها كبسوله مره في الاسبوع، باخدها مده اسبوعين. اجمل الحاجات اللي ممكن تستخدمها كغسول مضاد للفطريات هو غسول البتادين. طبعا مش هنستخدم الدش بس، احنا هنستخدم الغسول الداخلي والخارجي، بحيث ان احنا هنستخدمه لمده 5 ايام بس. طب ليه 5 ايام بس؟ لان هو اكتر من 5 ايام هيبدا يدمر لي البكتيريا النافعه اللي موجوده في المهبل، وده في حد ذاته هيبدا يشتغل ان هو يعمل جفاف في المهبل، وجفاف المهبل اصلا دي هتبقى مشكله تانية احنا مش عايزين نخش
فيها. انا دلوقتي اديت غسول اللي هو غسول البيتادين. طيب اديت لو ما فيش بيتادين عندكم يا جماعه دوروا على حاجه فيها بوفيدون ايودين. اي حاجه في السوق فيها بوفيدون ايودين ممكن نستخدمها، وهتلاقوا الاسم والماده الفعاله مكتوبه. طيب هستخدم غسول، هستخدم كبسولات الديفلوكان اللي هي انتي فانجل اللي هي مضاده للفطريات، كبسوله مره واحده في الاسبوع. هستخدم اللوتريديرم كريم، اللوتريديرم كريم هستخدمه دهان خارجي مره الصبح ومره بالليل. هستخدم تحاميل داخليه لو انا عندي تحاميل داخليه. لو انا عندي الكنستين في منها تحاميل بتتاخد مره واحده بس وبيكون تركيزها عالي كده ممكن ناخدها. لو دي هي روشته العدوى الالتهابات المهبليه. لو حضرتك خدت الروشته دي تاكد ان شاء الله في خلال 3-4 ايام بكتير الموضوع هيروح تماما. اللي انا انصحك بيه انك تكملي بحاجه زي البروبايوتيك، حاجه زي البكتيريا النافعه اللي موجوده. ايا كان البراند اللي موجود هيبدا يعزز البكتيريا النافعه في المهبل، وده هيعمل زي حائط سد برضو لاي حاجه ممكن تحصل. وكمان هيقلل كمان كتير جدا من موضوع الجفاف اللي ممكن يحصل مع استخدام البيتادين. هنيجي نتكلم دلوقتي عن العدوى البكتيريه. طيب العدوى البكتيريه هنسال نفسنا في افرازات ولا لا؟ في افرازات. لونها ايه؟ لونها بيكون شويه غامق كده، يعني جريش، لون الجراي كده، ممكن احيانا يكون مخضر. طيب اهم حاجه بتميز الموضوع ده في حكه ولا لا؟ لا مفيش حكه، بس المميز جدا اللي بيخليك تعرف على طول ان هي بكتيريا هي الريحه. الريحه بتكون ايه؟ الريحه بتكون كريهه جدا لدرجه ان احنا بنقول عليها اسمها فيشي لايك اودر. يعني ايه فيشي لايك اودر؟ يعني ريحه زي ريحه زفاره السمك كده، حتى بتبقى مقرفه للراجل وللست ممكن عند الجماع. طيب لو انا عندي الاعراض دي يبقى انا عندي ايه؟ يبقى انا عندي عدوى بكتيريه. بستخدم ايه؟ هاخد هجيب فلاجيل اقراص كانتي بايوتيك او مضاد للبكتيريا، هاخد دالاسين سابوزيتري او هاخد الدالاسين التحاميل الدالاسين، وبعد كده هاخد معاها البيتادين او البوفيدون ايودين هجيبه من الصيدليه، واخد معاهم في الاخر حاجه زي البروبايوتيك. الحاجات دي ان شاء الله 3-5 ايام ان شاء الله الاعراض كلها تروح، وكده نبقى خلصنا النوع الثاني من التهاب المهبل وهو النوع ايه؟ البكتيري. برافو عليكم. طيب نتكلم دلوقتي على النوع الثالث واللي هو بيعمل المشكله شويه، وهو العدوى الطفيليه اللي هي بيسببها حاجه اسمها ترايكومونياسيس. طيب في اغلب الاوقات العدوى الطفيليه دي ما بيكونش فيه اعراض، فدي مشكله ان الست اصلا ما بتكونش عارفه. طيب لكن مع بعض السيدات ممكن تظهر عليهم بعض اعراض التلوث الطفيلي دي اللي هي زي ايه؟ هيبقى فيه شويه افرازات لونها ايه؟ بتبقى لزجه شويه ولونها اخضر. ممكن احيانا يظهر شويه دم اثناء الجماع، مع احتماليه يكون في الم اثناء الجماع، والالم ده مش بيكون حاجه الزوجين متعودين عليها، بتبقى حاجه جديده مع ظهور دم. طيب مشكله التلوث الطفيلي ده ان هو ممكن لا قدر الله في اغلب الأحيان لان الناس ما بتعرفش هو ايه، ممكن احيانا يعمل عقم. طيب علاجه ازاي؟ هنستخدم اقراص اسمها الفاسيجين اقراص، دول 4 اقراص بيستخدموا مره واحده. هنستخدم ايه كمان؟ هنستخدم اقراص الفلاجيل 500 لان هي بتشتغل على البكتيريا، خصوصا البكتيريا اللي بتعيش في الاماكن اللي مفيش فيها هواء. هنستخدم معاها برضو البوفيدون ايودين او البيتادين الغسول، هنستخدمه بعد ما نخففه بالميه، ممكن نستخدمه مره الصبح مره بالليل لمده 5 ايام. مع الالتهاب الطفيلي ده يفضل ان العلاج يستخدمه الراجل والست او الزوج والزوجه مع بعض، لان الاثنين بيعدوا بعض، ويفضل يمتنعوا عن الجماع فتره العلاج. ما وصلنا للنوع الثالث من الالتهاب الطفيلي، ودي الانواع اللي بتسبب التهاب المهبل. نبقى كده خلصنا حلقتنا النهارده، اتكلمنا فيها بالتفصيل عن الاسباب، عن الاعراض ازاي نعرفها بالظبط، عن العلاج اللي نجيبه من الصيدليه، وبكده نكون خلصنا حلقتنا. اتمنى يا رب الموضوع يكون عجبكم، نكون غطينا الموضوع بشكل بسيط، شكل وصل لكم واتبسطتوا بيه، واشوفكم على خير في حلقه جديده من جوه الصيدليه. كان معاكم عمرو ابو بكر، الى لقاء قريب باذن الله.